فكرتك نمت. مو جاي على بالي نام. خير زكوان، فيك شي؟ وصلتوها لهي الوسخة؟ ايه، راحوا الشباب يودوها. منيح. انت لساتك بتحبها؟ لك أنا ما نسيتها ولا يوم، بس سماهر بلا أصل يا هيثم. لك اللي عملته معها ما في رجال بالدنيا بيعمله مع مرة. بس من يوم ما عرفتها وحدة مصلحجية وما بتحب غير حالها. لك كانت تلعب فيني لعب بنت الكلب، يوم تحسسني انه بتحبني وعشرة لا. ولك مثل صباطي اذا ما حبتني، مثل صرمايتي. بس انا ما بحب كون مضحكة. زلتني بنت الكلب، زلتني لك هيثم. لا يا معلم، ما عاش اللي بده يزلك. وسماهر طلعت ولا نزلت بالاخير مرة، شو زايد فيها عن غيرها؟ قولتك مثل الخوازيق اللي اكلتها بحياتي. ولك انا ما طلع لي حظ من حدا، لا من اهلي ولا من الناس ولا من العالم اللي عرفتها، كله خوازيق. روق حبيبنا، هاي عندك نهلة، والله ضفرة براس سماهر. اي بكفي انها بتحبك ومعك على الموت. لا لا، لك انا بدي احب نهلة. اي وحدة خوت عقلاتها جوزتين بخرج بخض وخض، اي للشغل والكيف بس. ومع هيك انا ما خليت حدا من الشباب يلمسها لسماهر لمس. كتر خيرك. لأنه إذا الشباب ما قربوا في 1000 واحد بيقرب. سماهر قلبها كبير، بيسع كل رجال البلد، واللي بيدفع أكتر ياخد أكبر محل. خلص اتركني بقى يا زلمة، اتركني ولو. انه انا انتو طالع متشرشح، انت اللي انا انتو كلكم ليش كنتوا تشرشحوني؟